والمرآة. قالت لي المرآة: ما أجمل الحياة، جمالها نظافة وحسنها لطافة، طهارة الهندام أوصى بها الإسلام، فكن نظيفا دائما والقر رفاق باسم، يحبك الكبير والولد الصغير، نظافة الأبدان من صحة الإيمان. الطفل والمرآة. قالت لي المرآة: ما أجمل الحياة، جمالها نظافة وحسنها لطافة، طهارة الهندام أوصى بها الإسلام، فكن نظيفا دائما والقر رفاق باسم، يحبك الكبير والولد الصغير، نظافة الأبدان من صحة الإيمان. الطفل والمرآة. قالت لي المرآة: ما أجمل الحياة، جمالها نظافة وحسنها لطافة، طهارة الهندام أوصى بها الإسلام، فكن نظيفا دائما والقر رفاق باسم، يحبك الكبير والولد الصغير، نظافة الأبدان من صحة الإيمان. الطفل والمرآة. قالت لي المرآة: ما أجمل الحياة، جمالها نظافة وحسنها لطافة، طهارة الهندام أوصى بها الإسلام، فكن نظيفا دائما والقر رفاق باسم، يحبك الكبير والولد الصغير، نظافة الأبدان من صحة الإيمان. الطفل والمرآة. قالت لي المرآة: ما أجمل الحياة، جمالها نظافة وحسنها لطافة، طهارة الهندام أوصى بها الإسلام، فكن نظيفا دائما والقر رفاق باسم، يحبك الكبير والولد الصغير، نظافة الأبدان من صحة الإيمان. الطفل والمرآة. قالت لي المرآة: ما أجمل الحياة، جمالها نظافة وحسنها لطافة، طهارة الهندام أوصى بها الإسلام، فكن نظيفا دائما والقر رفاق باسم، يحبك الكبير والولد الصغير، نظافة الأبدان من صحة الإيمان. الطفل والمرآة. قالت لي المرآة: ما أجمل الحياة، جمالها نظافة وحسنها لطافة، طهارة الهندام أوصى بها الإسلام، فكن نظيفا دائما والقر رفاق باسم، يحبك الكبير والولد الصغير، نظافة الأبدان من صحة الإيمان. الطفل والمرآة. قالت لي المرآة: ما أجمل الحياة، جمالها نظافة وحسنها لطافة، طهارة الهندام أوصى بها الإسلام، فكن نظيفا دائما والقر رفاق باسم، يحبك الكبير والولد الصغير، نظافة الأبدان.